السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يمسيكم بالخير جميع لجنة وحضور وجمهور. المبدع اللي يتبين بصمة إبداعه علامة عند كل الناس معروفة، جاكم بعد بين الداعي على الساعة، وجاب الذهب بالقصيد وجملة حروفه، إن زاد والكيل يقلط طايل باعه ويشوف كل العرب جمهور بصفوفه. قلت عجن حليل فيه وامضى السواري نور، بعد كل جفن سلم امره السلطانه، اشوفه المجره فالسما لولها منثور، وتجلت بعيني قدره الله سبحانه، سريت وشعوري في دجل حالك كده يجور، شعور السجين اللي يمتثل الامر سجانه. سريت وشعوري في دجل حالك كده يجور، شعور السجين الممتثل الأمر سجانه، يا ليل الشقا ساريك من طرقتك مذعور، صباحك متى يفهق عباتك عن دائم تانه، تفردت بك عن زحمة الدور وأهل الدور، ولكن صارت عزلتي مالها خانة، غدا نصفك أثقل من ثقل بيتي المجبور، على أول بداياتي مع الشعر ووزانه. غفلت ونسيت بين بيدا وسبع بحور، وعرض لي على بالي بعض ضاع عنوانه، بغيت أجبر مصابه عشان صريح شعور، وتنكر بعد جيته ولنكرت وجدانه. غفلت ونسيته بين بيدا وسبع بحور، وعرض لي على بالي بعض ضاع عنوانه، بغيت أجبر مصابه عشان صريح شعور، وتنكر بعد جيته ولنكرت وجدانه، وقف بي على ذكرى طريقي لها مهجور، وهي بيتها قد خلى على الهجر بيبانه، يموت الكلام المرهفاني ورا الحنجور، يموت الكلام المرهفاني ورا الحنجور، مثل ما تموت أغصان الأشجار عطشانة، دفنت الرجاوي في ضريح السنين البور، بعد شفت حلمي لفها الياس بكفانه، وقفيت مثل الحي عن ميت مقبور، وداعه صعيب ويرهق الروح نسيانه. دفنت الرجاوي في ضريح السنين البور، بعد شفت حلمي لفها الياس بكفانه، وقفيت مثل الحي عن ميت مقبور، وداعه صعيب ويرهق الروح نسيانه، تركت الهوى كله ومن شرهته معذور، أنا الشاعر اللي حجته كلمة لسانه. تركت الهوى كله وأنا من شرهته معذور، وأنا الشاعر اللي حجته كلمة لسانه، كسر غصن يغرد على مفرعه عصفور، وهم القصيد ان يخلف النود بالحانه. كسر غصن يغرد على مفرعه عصفور، وهم القصيد ان يخلف النود بالحانه، هماني طير ينهض جناحه المكسور، تهقوى المطير وخانت الطير جنحانه. امانيه طير ينهض جناحه المكسور، تهقوى المطير وخانت الطير جنحانه، ولا في شيء مود عن خاطره مسرور، سوى نجد لنجد منهم القلب سلوانه، مرب الغزيز اللي ترزم على المقهور وطرب عينه، يا رب بعد كل جيان سلامتك. يا سلام يا سلام، وانا الشاعر اللي حجته كلمه لسانه. بالله مع راي اعضاء لجنه التحكيم، بدايه مع الاستاذ معتق العياضي. مرحبا يا شاعر. مرحبا، صح الله لسانك. هذا التحديث اللي انا من جمهوره، التحديث المفرده والصور الشعريه اللي مفهومه ما هي مبالغ فيها وتصل درجه الغموض. القصيده مميزه وفيها صور شعريه كثيره، يقول يا ليل الشقا ساريك من طرقته مذعور، صباحك متى يفهق عباتك عن امتانه، يقول وقف بي على ذكرى طريقي لها مهجور، وهي بيتها قد خلى على الهجر بيبانه، يقول كسر غصن يغرد على مفرع عصفور، وهم القصيد يخلف النود بالحانه، امانيه طير ينهض جناحه المكسور، تهقوى المطير وخانت الطير جنحانه. هذه الصوره الشعريه اللي نشجع الشعراء عليها، وهذا التحديث وتحديث المفرده اللي احنا نحبها والجمهور يفهمها، ما فيها غموض اكثر من اللازم. بالنسبه للمجراه اجدتها اجاده كامله، وبيض الله وجهك. الله يطول، صح الله لسانك. الله يطول عمرك. وما انسى اني ارحب بالشاعر المبدع الشاعر الكبير عبد الهادي بوديه، والله يحييه ومشرفه.
في بداية الحلقة، وكذلك يثني الترحيب أبو منير بالشاعر الجميل عبد الهادي بودية نجم برنامج شاعر المليون، وكذلك الترحيب موصول للحاضرين معنا واللي شرفونا من الإعلاميين وكذلك لمنهم خلف الشاشة. أبو محمد أستاذ سلطان هاجري شاعر، مرحبا بك وبيض الله وجهك وصح لسانك وقصيدتك طيبة، ومثل ما قال أبو منير فيها إبداع، فيها تحديث، ما هو بالحداثة المعنى الحداثة، لكن تحديث المفردات والكلمات والترابط. أعجبني فيها كذا بيت، والله بيوت واجد، القصيدة طيبة، لكن يقول شلون غدا نصفك أثقل من ثقل بيتي المجبور، على أول بداياتي مع الشعر وأوزانه. هذه كلنا مرنا فيها ترى، الكلمة اللي تقولها اللي أنت مرت فيها ذا كلنا مرنا فيها. أمانية طير أني أنهض جناحها المكسور، تهاقوى المطير وخانته الطير جنحانه. صح الله لسانك وبيض الله وجهك. أما صح مجاراتك قوية، مجارات شاعر محاورة، ما شاء الله عليك، بيض الله وجهك وصح لسانك. أستاذ مصنع طياني مرحبا يا شاهر. مرحبا بك، صح لسانك، صح الدنيا. انا بعلق على مجراه قبل انساها زي اللي قبلها. مجراتك جميله ومجرات مبدع، ما هي مجرات شاعر عادي. الله يطول عمرك. شاهدت القصيده اكثر الابيات اللي حاط عليها خط قالوها الزملاء: سريت شعوري في دجى الحال كد يجور شعور السجين الممتثل الامر سجانه، الليل الشقى سريك من طرقتك مذعور، صباحك متى يفاق عباتك عن امتانه. البيت اللي يقول قفيت مثل الحي عن ميت مقبور، وداع صعيب ويرهق الروح نسيانه، الى اخر بيت: مرب الغزيزه اللي ترزم على المقهور، وطرب عينه اللي ربعت كل جيانه. في حاجه ملفته، احنا قد ذكرتها قبل كذا، القصائد ترى تجينا بدون اسماء ولا تجينا بالاسم الا اثناء التعليق. فيه عندنا ملاحظة الظاهر ما لاحظوها الزملاء، اسمك ما هو شاعر هنا، شاعر. واشهد بالله لاحظ، واشهد بالله انك شاعر وكهو. الله يطول، صح لسانك، اتمنى نشوفك في النهاية بحول الله. الله يطول، يعطيك العافية، ونشوف شكرا لك يا شاهد، الله يعطيك العافية. كانت هذه مشاركة الشاعر شاهر بن عون الله الشلاحي إلى منطقة المكزون.